الخيبة والفشل يا سامي. ها؟ ما هذا؟ لن أتراجع. أبي. قوة الرمية تكمن في قوة اللاعب. اللاعب أولا ثم الكرة. الكرة وحدها لا تصنع فوزا. اللاعب أولا ثم الكرة. سأنفذ رميتي. أشعر بالقوة. يبدو أن راجح سيهزم. مدهش. ماذا؟ هذه الرمية. إنها رمية رعب. رعد. رمية أبي. ها؟ ما هذا؟ هذه هي الرمية الملتهبة.